السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات كما عودتكم دائما اي حاجة راه كنشاركها معكم. جيت نشارك معكم هذا الصالون. عندي واحد الصالون صغير، يعني ماشي ديك الصاله الكبيرة، هذا صالون صغير. بدلت ليه الفراشة البنات، صراحة جا فراش مناسب وجا واعر، وحتى الخياطة جات مخيرة ما نقولكمش البنات. بالنسبة للصالون البنات اللي فرشت راه الثمن يعني خيالي والله البنات، الى واعر واعر، ما يعني ما تيكلفش بزاف، ولكني غير الخياطة لعبت دور يعني زوين، خياطة يعني جات عصرية. قلت علاش لا نوري المتتبعات ديالي يشوفوني كيفاش درت الخياطة. الصراحة البنات الغزال، حتى الالوان اللي خديت راهم غزالين، كاين الازرق الملكي، كاين الخضر الملكي، كاين الصفار، كاين بزاف ديال الالوان، ولكن انا خديت هاد الالوان زوينين. بالنسبة لل rideau باقا ما ركبتوش هذاك البنات، لان كان خاسر ليا الشرجم، كانت مارسه ليا الدجاجة. غادي نديرو غنركب لكم ال rideau، غنعاود نوري لكم ال rideau اللي شريت هو. غادي نحاول نشري تا هو يكون بحالو بحال الصالون، ناخذو في الباج ولا ال dégradé ديالو باش يعطي زوين. كما كتشوفوا البنات صراحة راه جات الخياطة واعرة البنات. بالنسبة للطبالي باقي لي غنشري واحد جوج نابات نحطهم فوق هاد القلوعه باش تعطي زوينة صراحة وتولي الصاله زوينة. هذه صاله فيها 4 سدادر البنات، سداري مجموع. بالنسبة للزربيه جات مخيرة البنات، هذه ديال برا، ماشي من دوك الزرابي اللي كيشدوا الخمله، غزاله ورطبه راه هي اللي ولاو خارجين دابا. هادشي اللي كان البنات، جيت باش نشارك معكم الصاله وصراحة وباش نوري لكم. بزاف ديال الناس كيمشيو يتقداو تواب غاليين بحال الاميرة 6000 ريال 5000. علاش لا الانسان يدير واحد الثمن اللي مناسب وخيط جميع البيوت، ولا بغى يبقى كل عام ولا كل 3 سنين يبدل، كيجيه الثوب رخيص البنات. اما فاش كديري ثوب غالي راه كطلع لك القضية بمليون ونص، 180 الف ريال، 160 ومن عليها اختي. المهم البنات اللي بغات واهتمت بهذا الفراش وعجبها وعجبتها الخياطة دوز عندي الخاص، غادي نقول لكم الثمن ما يطيحش لكم على البال شحال باش طلع ليا الفراش. طلع رخيص جدا البنات، وحتى الخياطة شوف كيف درت ليها جات غزاله. هذه راها الزبيده البنات، وخلطتها بهذا الثوب لانه هو اللي خارج حاليا دابا، هذا هو اللي خارج. غير تعرفي تلعبي بالذوق ديالك وتلعبي بالخياطه وديري شي ثمن اللي قليله البنات. والله البنات ما تخيلوش الثمن باش طلعت عليا هاد الصاله. حتى الرخص ديالها خلاني انني ان شاء الله العام الجاي ندير واحد اخر ونعود نبدل به. déjà انا كان عندي الاخر ما بقيت الصراحة حامله، ما بقاش زوين، غادي ندير غنخيط فراش اخر ثاني في لون اخر ونعود نبدل به البنات. الا توسخ هذا نعود نبدل به. واللي اهتمت البنات دوز عندي في الكومونتيرات. بالنسبة للضوء البنات والله القسم الى شفتوا الفراش مباشرة تيبان احسن من التصوير، لان ديت التليفون شوية عيان. واللي اهتمت بالفراش ولا بغات الثمن ولا بغات الخياط ولا بغات سميتو دوز عندي الخاص وتكتب ليا في التعليق، وغادي نكتب ليها البنات شحال الثمن. المهم البنات هذا الشيء اللي شاركت معكم، اي حاجة درتها راه غنشاركها معكم، وبسلام عليكم البنات.